بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل موضوع جديد. احنا ان شاء الله هنخش في قصة جديدة اللي هي الابر باوند واللور باوند. بس الاول هنحتاج ان احنا نراجع المثال بتاعنا. احنا كنا المثال السابق عندنا كاميرا عندها رولر في الطرف اليمين وفيكسد في الطرف الشمال، وقلنا ان بيأثر عليها 32 لمدة، حيث ان لامدا اللي هو الكوفيشنت اللي احنا عايزين نجيبه عشان نقدر نحسب اللود اللي عنده بيحصل بلاستيك مومنت، والحمل ده بيأثر في نص الاسبان. اذا اعتبرنا الاسبان بمتر فنقدر نفس النتيجة اللي هي قيمة اللامدا نقدر نحصل عليها عن طريق الاستاتكس. ازاي؟ ده اللي هنشوفه مع بعض ان شاء الله. احنا اتفقنا ان احنا عندنا هنج هنا وعندنا هنج هنا، فلو خدنا الكاميرا دي ورسمنا فيها اللود وقلنا ال 32 دبليو عشان نحسب الرياكشن في كل سبورت، نصهم هيجي هنا ونصهم هيجي هنا، يبقى 16 32 لامدا، يبقى 16 لامدا يمين و16 لامدا شمال، والتسعة كيلو نيوتن اللي هي البلاستيك مومنت اللي احنا قلنا هيجي هنا. لو عايزين نحسب الرياكشنات عند السبورت بقسم 9 على 1، فيبقى بما ان ده ضد عقارب الساعة الرياكشن في اليمين هيبقى نازل لتحت، والرياكشن في السبورت الشمال طالع لفوق عشان يقاوم التسعة، وقيمة كل رياكشن من دول 9. تعال ناخد العزوم هنا. زي ما اتفقنا ان عندي السي عندي 2 مومنت ام بي فاليو، واحد بيلف كده واحد بيلف كده، يبقى لازم أنا عند النقطة دي لو ان انا خدت السيجما مومنت يديني المومنت بتاع الام بي. يعني لو جيت من اليمين عند لغايه النقطه سي اللي عندها الهنج، لازم هيطلع معايا الام بي فاليو بتسعة وفي اتجاه انتي كلوكوس عند ديل السهم، ولازم الكلام ده نعمل له ايكويشن لل 16 لامدا. 16 لامدا في النص ده المومنت اللي جاي من الرياكشن اللي طالع لفوق، ناقص المومنت اللي جاي من الرياكشن اللي نازل لتحت اللي هي التسعة، ناقص 9 في نص، هنساويه. هنقول ان الكلام ده بيسبب بندنج مومنت ام بي يساوي 9. فلو قلنا 16 لامدا في نص ب8، والتسعة في النص هتروح الطرف الثاني هيبقى 4 ونص زائد التسعة ب 13 ونص، اقسم ال 13 ونص على 8 يديك لامدا تساوي 1.6875 اللي هو النتيجة اللي احنا حصلنا عليها في المرة السابقة لما حطينا الهنج هنا والهنج هنا. تعال نتأكد من الطرف الثاني ان اختيارك كان صح اللي هو الامبا بلاستيك، بس هنستخدم اللامدا ونحط بقى الرياكشنات بالقيم الفعليه. عندنا الكونسنتريتد لود 32 لامدا ضرب ال 1.685 اهو، بجيب قيم الرياكشن، وعندي هنا التسعة. احسب بقى المومنت عند السي من الناحيه الشمال، لازم هيطلع لك انه عند النقطه دي من اليمين ومن الشمال القيمه الفاليو متساويه وتساوي الام نومينال. تعال نشوف مع بعض. ال 32 في 1.685 لو قسمنا هنا نصهم يمين ونصهم شمال هيطلع الرياكشن عند السبورت الشمال 27 وعند السبورت اليمين 27، والتسعه هتدي لك رياكشن هي 9 و9، وبالتالي لو جينا من الطرف الشمال يبقى عندي هنا 36 ضرب نص، ده بيدي لك بوزيتيف ديل السهم لتحت، هتخصم منه التسعة هديك 36 في نص في 18 ناقص التسعة يساوي 9 كيلو نيوتن، والفاليو رايحة يمين. يبقى أنا أثبت إنه من الطرف اليمين والطرف الشمال كل قيمة بتساوي 9 كيلو نيوتن، وبالتالي عند الجوينت الاسامبشن إنها بلاستيك. كلام هذا الاسامبشن مظبوط. موضوع جديد بقى ان شاء الله اللي هو الابر باوند او الانسيف تيرم. الطريقه اللي احنا بنشتغل بيها اللي هي الفيرتشوال ورك، ان احنا بنساوي الاكسترنال ورك مع الانترنال ورك، بنفترض نقطه والنقطه دي بنشتغل عليها ميكانيزم. لكن النقطه الافتراضيه اللي احنا بنفترضها احنا بنعمل اسامبشن، بس ممكن واحد تاني يختار نقطه تانيه وتديله قيمة تانية. فالطريقة دي ممكن
في نقطة تدي لك فاليو لللامدا أكبر من نقطة في الفاليو الثاني، وذلك بيقول لك if a bending moment diagram is found which satisfy condition of equilibrium. لو عملت المومنت دياجرام وكان بيحقق الايكوليبريم والميكانيزم but not necessary yield. كلمة yield هنا بمعنى ان انت ممكن تحصل في البندنج مومنت دياجرام قيم للمومنت اعلى من الام بلاستيك اللي انت اشتغلت عليها. then the corresponding load factor is either greater than or equal to the true load factor of collapse. اللامدا دي لها قيمة مظبوطة اللي انت بتحسب عندها، وبالتالي في افتراض ان انت لو واحد انت اخترت مثلا في مثال في النص، واحد تاني زي ما هنشوف هيختار جوينت على اليمين او جوينت على الشمال، بيطلع له قيم مختلفة، مين فيهم الاختيار الصح؟ فده بنظرية ثالثة هنشوفها ان شاء الله. فبيسموا الطريقة دي unsafe theorem because for an arbitrarily assumed mechanism the load factor is either exactly right. الحسبة دي يا اما يطلع مظبوط يا اما يطلع اكتر من القيمة الحقيقية، وبالتالي بيسموه upper bound method. If the collapse load are determined for all possible mechanisms then the actual collapse load will be the lowest of these في الupper bound theory. اخترت نقطة طلعت لك مثلا ام بي ب8، اخترت نقطة تانية طلع الام بي ب9، هتختار اعلى نقطة، النقطة اللي بتدي لك اعلى قيمة للام بلاستيك. زي ما حضراتكم شايفين اذا اللود اللي احنا حسبناه سواء كان قصده مومنت او دبليو التيميت، ففي نظريه الكاينيتيك ثيوري بتدي لك ده الباوند اللي هو اللود الحقيقي. يعني لو افترضنا ان اف دي تعبر عن الدبليو في الكولابس، ده القيمه الفعليه، باستعمال الطريقه دي يا تديك القيمه مظبوط يا تديك قيم اعلى منها اذا اخترت ميكانيزم في نقطه ثانيه. لكن الطريقه الاستاتيك ثيوري اللي احنا كنا بنحسب المومنت مثلا ام نيجاتيف وام بوزيتيف ونروح مطبقينه على بعض ونيجي عند الحته البوزيتيف ندور على اعلى قيمه، النقطه دي لان الدياجرام بيبقى واضح قدامك وتقدر تشوف ان قيمه الماكسيمم دي هي القيمه الحقيقيه بالنسبه لك، حتى لو اخترت نقطه ثانيه اقل منها فيبقى استعمالها الميكانيزم ده بيديك القيمه الفعليه او بيديك قيمه اقل منها، وبالتالي ده بيسموه upper bound. ده الباوند اللي هو القيمه الفعليه اللي هو الدبليو كولابس اللي هو القيمه الفعليه. طريقه الاستاتيك يا بتديك نفس القيمه يا اقل منها شويه، لكن طريقه الابر باوند يا بتديك نفس القيمه يا اعلى منها شويه. ده تعريف اللور باوند ثيورم، ان هو لو البندنج مومنت is found satisfy الكونديشن بتاع الايكوليبريم and yield but not necessary mechanism then the corresponding load factor يكون اقل او يساوي الكولابس. النظريه الثالثه اللي هي اليونيكنس، التفرد. الحل يكون متفرد اذا انت اشتغلت في الابر باوند، اشتغلت كذا نقطه وجبت القيمه اللي هي القيمة الأدنى قيمة بالنسبة لك، هتطلع الترو فاليو. فبيرسم لك دياجرام بيقول لك لو انت اشتغلت عندك 3 حاجات: الايكوليبريم اللي احنا شفناه انه من اليمين والشمال يديني نفس القيمة، الميكانيزم اللي انت بتختاره اللي احنا قلنا عليه، احنا بنجيب الاستاتيكالي ونطرح واحد عشان نحوله الانستيبل ونختار مكان الهنج فين، ده الميكانيزم. الييلد اللي هي قيم البندنج مومنت لازم تكون الفاليو بتاعتها اكبر فاليو في الدياجرام وبعدين بتشيك عليها، فبيقول لك لازم اللامدا في الابر باوند او الانسيف تكون اكزاكتلي، يعني من الطريقه الاولانيه هتديك كام لللمبه اكبر من القيمه الفعليه او تساويها، والطريقه الثانيه اللور باوند تدي لك دايما اقل من او يساوي القيمه الفعليه. فاليونيك ثيوري بيشيك على الاعلى والادنى ويختار القيمه الصحيحه. طبعا لازم نشوف مثال عشان نفهم هذا الكلام، يساعدنا على الفهم ان شاء الله. دلوقتي في نفس المثال السابق لو واحد اختار نقطه
ما جاش عند اللود واختار نقطة على الشمال تبعد 2/10 وسمى هذه النقطة دي، وقال لك البلاستيك هنا أنا بعتبر البلاستيك مش عند اللود ولكنه على الشمال. تعال نشوف الميكانيزم في الحتة دي هيبقى أخباره إيه. إذا افترضت دلوقتي عندك هنا 3 و1 4 زي ما اتفقنا، 4 ناقص 3 اللي هو الرياكشنات يديني 1، هتطرح 1 كمان عشان تحوله لكولابس، يبقى هنا هنج، وهنا بقى المكان الجديد اللي انت بختاره هنج. تمام؟ هترسم الميكانيزم، يبقى عندك هنا ام بلاستيك في الطرف الشمال، وعندك ام بلاستيك في النقطة اللي انت اخترتها اللي هي دي، وهنا الديفليكشن بتاعك نزلت قيمة الهبوط انه هبط من هنا وهبط من هنا، فاصبحت دي الدلتا، واصبح قيمة الهبوط اللي هو عند اللود بقى فراكشن من الدلتا دي، نسبة مئوية. تعال نشوف مع بعض نحسب الطريقة دي ونشوف بتطلع لنا ازاي. اذا اعتبرت ان دي الفا واعتبرت الديفليكشن دلتا هنا عند النقطة دي، يبقى السلوب او التام بتاعها دلتا على المسافة دي اللي هي 2/10 اللي هي الالفا. واذا اعتبرت الثانيه بيتا، لان انت دلوقتي مش في النص، فقيمه البيتا هي المسافه اولا الدلتا على المسافه المتبقيه اللي هي هتكون 1 ناقص 2/10 يعني 8/10، والالفا زائد البيتا مجموع الاثنين. تعالى بقى نعمل الايكويشن اللي هي بتاعه الاكسترنال وبتاعه الانترنال. فهنقول اللود في الديفليكشن اللي تحته اللي هو هيكون نسبة مئوية من ده، إذا كان ده دلتا فالمسافة دي 5/10 ودي 8/10، يبقى ده 5 تتمان الدلتا، يبقى هنقول 32 لامدا اللي هو اللود في 5 تتمان الدلتا بيساوي الانترنال مومنت اللي هو الام بي في الفا زائد الام بي في الفا زائد بيتا. ام بي في الفا يعني ام بي دلتا على 2/10 زائد الام بي في الفا زائد بيتا، الالفا دلتا على 8/10 زائد دلتا على 8/10، يبقى هتاخد الخمس تتمان في ال 32 يديك 20 لامدا، وهنا ام بي في دلتا هتوحدهم هيبقى عندك هنا 4 زائد 1 ب5 على 8/10، وعندك هنا 4 على 8/10 هيبقى 9 على 8/10، يبقى 9 على 8/10، وهنا الطرف الثاني 20، وعندي الام بي اوريدي هو ايه اللي 9 كيلو نيوتن متر، يبقى 81 على 8/10. في الحاله دي هيديني ال 20 لامدا ب 101.26. اللامدا بتاعتنا طلعت كبيره جدا 5.0625. تعال بقى عشان نشوف نحط 32 لامدا ونشوف الدي في الاستاتيكال، نتفق على تشيكه بالنسبه للطرف الشمال ونشوف نفس اللمبه دي متحققه ولا لا. عندي التسعه وعندي 32 لمبه 16 و16، وعندي التسعه نفس الكلام، يبقى هقول 16 لمبه زائد التسعه ضرب ال 2/10 المفروض تساوي الام نومينال بتاعي اللي هو عند الهنج اللي هو التسعه، يبقى اللمبه فيه 2/10 16 لمبه فيه 2/10 ناقص التسعة زائد التسعة في 2/10 اللي 1/8، هنعمل لها ايكويتنج لام بي اللي هي التسعة، وبالتالي عندنا 9 هتروح مع 9 بقى 18 ناقص 1/8، وهنا على 2/10 في 16 يديك نفس قيمة اللمبة ال 5.062. حتى عشان تتأكد وترسم البندنج مومنت دايجرام هتاخد ال 32 لامدا وتضربها في ال 5.06 يديك 162، تجيب الرياكشن يمين وشمال وترسم البندنج مومنت دايجرام وتشوف الوضع ده سيف ولا ان سيف. اول حاجه الام في النقطه دي بتساوي 9، لكن لو جيت تحسب المومنت عند النقطه سي هتلاقي الرياكشن 72 في نص هديك 36، يبقى انت الدياجرام بتاعك 36 وبيرمي على التسعة
سواء جاي من هنا حسبتها من اليمين من الشمال او من اليمين، فالدايجرام بتاعك 36. انت حاسب دلوقتي البلاستيك هنج عند الدي الام بلاستيك 9، لكن الحسبه دي هتعتبر مش مظبوطه. ليه؟ لان وانت شغال بالاسامبشن ده المومنت عند السي بقى 36 كيلو نيوتن، بس مفروض ان الام بلاستيك بتاعك 9 كيلو نيوتن متر، وبالتالي الفرضيه دي بتاعتك مش مظبوطه، لان انت عندك لامدا 5.06 نتيجه اختيارك هذا الاختيار بيديك صحيح 9 في حته، بس في حته تانية عند السي بيديك 36 كيلو نيوتن، ودي القيمه دي مش مظبوطه، لان اقصى قيمه تحمل للقطاع هو 9 كيلو نيوتن متر. يبقى انت وانت بتعمل الافتراض لازم تشيك ان مفيش نقطه تانية عندها مومنت ازيد من التسعه، عشان كده هو سموه ابر باوند. يعني الطريقه دي نتيجه اختيارك ممكن يديلك في حته تانية من السيستم اللي انت بتشيك عليه يديلك مومنت ازيد من الام بلاستيك، عشان كده لازم تشيك وتعمل سيرفي على اكتر من نقطه وتاخد القيمه اللي هي بتساوي ام بلاستيك، وبالتالي اللامدا بتاعتك تبقى لامدا بتاعه الكولابس. طيب اختيار تاني، لو واحد اختار الهنج على اليمين برضو على بعد 2 من 10 من على اليمين، تعال نشوف كل الميكانيزم بتاعه هيبقى عامل ازاي. الديفليكشن هنا هيبقى دلتا، والزاويه هنا الفا، وهنا صفر ودي بيتا، وبرضو اللود هيبقى الفراكشن بس هنا بعده 5 من 10 على 8 من 10، 5 تتمان الدلتا، ادي 5 تتمان الدلتا. هنا دلتا على 8 من 10 اللي هو الزاوية ألفا بالراديان، والزاوية بيتا بتساوي دلتا على 2 من 10. نفس الكلام برضو ان 32 لامدا في 0.625 دلتا يساوي المومنت اللي جاي من هنا اللي هو ام بي في الزاوية ألفا اللي هي دلتا على 2 من 10. سوري، دلتا على 8 من 10، ادي دلتا على 8 من 10، والبيتا هو عباره عن دلتا على 2 من 10، والالفا زائد بيتا مجموع الاثنين. انا عندي مومنت هنا في الفا وعندي مومنت هنا في الفا زائد البيتا اللي هو ام بي الفا زائد بيتا. نفس طريقه الحسابات اللي فاتت. المره دي نتيجه اختيار هنج في الطرف اليمين هيدينا اللامدا 3.375. هتشيك عليها بالاستاتيك عشان تشوف الايكوليبريم، بتروح عند الجزء اللي على اليمين تحسب الرياكشنات 16 لامدا ناقص التسعة تضرب في 2 من 10 وتعمل له اكويتنج بتساوي 9، يبقى عندي 16 لامدا في 2 من 10 ناقص 9 في 2 من 10 يساوي 9، هيدينا نفس قيمة اللامدا. وتعالى نرسم البندنج مومنت دايجرام، تعالى نشوف اخباره ايه. هتلاقي ان عندك التسعة كده، وعند النقطة سي بعد ما عوضت وجبت اللامدا وعشان تجيب قيمة الرياكشنات طلع اللود 108 على اليمين 45 وعلى الشمال 63. احسب قيمة البندنج مومنت ترسمه بقى ككل، هتلاقي برضو الام سي وصل ل 23.5 تحت اللود، بينما الام بلاستيك اللي هو اقصى حاجة الكاميرا تقدر تشيلها هو 9 كيلو نيوتن. يبقى بالتالي اختيارك الهنج على اليمين اختيار خاطئ، لان صحيح اديت لك عند النقطه دي ام بي بتساوي 9 كيلو نيوتن متر، لكن في نقطه تانية عند السي هي 23.5 كيلو نيوتن متر اللي انت لا يمكن تحصل عليها، وبالتالي الاختيار بتاع الميكانيزم ده كان غلط. معنى كده انه اختياراتك بترسم لك، اذا رسمت هنا المسافه وهنا رسمت اللامدا، فبدي لك ايكويشن بيقول لك في المساله الخاصه بتاعتنا الاختيار الاولاني اللي هو الهنج على الشمال بيعتبر المسافه دي ايه من السبورت اليمين، وطلع معادله قال لك اللامدا نتيجه اختياراتك هي 9 على 16 a بلس 1 على 1 ناقص a، واداك الكيرف ده كل ما بيغير قيمه الايه كل ما
النقطة بتبعد. احنا كنا واخدين هنا 8/10، يعني الايه بتاعتنا كانت 8/10، وطلعنا لو عوضنا هنا الايه اللي هي 8/10 في المعادلة دي هتديني 5.0625 على الطرف اليمين اللي احنا كنا حاسبينها اللي هي دي. تمام. الطرف الشمال يعني الهنج اقرب الى السبورت الشمال احنا كنا مطلعينها 5.0625 اهو. ولما كان اخترت الهنج على يمين الكونسنتريتد لود يبقى ادالك الكيرف اللي هو عامل كده، وبيحسب برضو الايه من الرايت سبورت. فاحنا كنا واخدين 2/10 الايه على سبيل المثال 2/10. فالقيمة بتاعتنا تسعة على 16 واحد زائد ايه على الايه. الايه كانت بتساوي 2/10، يبقى 1.2 على 2/10 يديني 6. 6 بقى 54 على 16 هيديك 3.375. اداك النقطة دي. طيب مين القيمة الصح بقى في الاختيار؟ رسم الكيرف. قيمة المينيمم بالنسبة للبي كولابس هي اللي انت بتختارها، اللي هي ال 1.6875. في بقى طريقة تانية ان انت ممكن، انت عملت معادلات ورسمت الكيرف وجبت المينيمم، ممكن ان انت تجيب قيمة الام بلاستيك بدلالة الاكس. يعني ممكن تقول هنا اكس مثلا، تعتبر المسافة بدل الاي دي تعتبرها اكس، والمسافة التانية مثلا تقول 1 ناقص اكس، وتحسب قيمة الام بي، وبعدين تعمل عملية تفاضل وتقول ان دي ام بي بالنسبة للاكس بتساوي 0، فهتدي لك نفس النقطة دي. بيقول لك this tells us that when load 1.875 times the working يعني 54 كيلو نيوتن hinge will form underneath the beam على بعد 5/10 من السبورت A. It also tells us that it would take more than 54 for a hinge to form at any other place assuming it had not already formed at C. بيقول لك أي اختيار آخر بيدي لك قيم أزيد للبلاستيك. thus the actual collapse load factor هو الأقل من كل البوسيبل لود فاكتور، هو الأقل بالنسبة لكل البوسيبل لود فاكتورز. Hence we can say that in analysis proposed collapse mechanism we are either correct، يا إما اختيارنا في الأول بيدينا لامدا سي 1.6875، أو اختيار آخر اللي هو unsafe لأنه بيدينا قيم للمومنت أكتر من الام بلاستيك. عشان كده هو سمى هذه الطريقة بالأبر باوند ميثود. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.